مع أرفيا فرص النجاح ما توفاش. نذكروكم ب challenge national Mega Camp لسنة 2024. ال challenge هذايا يخص كل الشركاء اللي grade هم manager والا manager argent بداية من 1 مارس 2024، وزيد معاهم اللي باش يوصلوا ل les grades هذوما في مدة ال challenge من 2 مارس ل 31 ماي 2024. باش تكونوا من الرابحين لازمكم تكونوا من بين الشركاء المتميزين في تونس حسب مجموع نقاط MLM Point بين مارس وماي 2024. تذكروا انه KPI 2 مش باش يتاخذ بعين الاعتبار في الحساب هذا. باش يكون فما 70 فائز، اول 45 grade manager واول 25 grade manager argent حسب ترتيب ال MLM Point. الجائزة باش تكون المشاركة في ال Mega Camp اللي باش يمتد على 3 أيام في نزل فخم في تونس. باش تكون لكم الفرصة باش تستمتعوا بالأنشطة الترفيهية اللي حضرناها لكم بكل حب، وتزيدوا تتعلموا تتطوروا في الدورات التكوينية المصممة خصيصاً باش تعاونكم إنكم تحققوا النجاح في مساركم المهني. ما تضيعوش الفرصة هذه باش تكونوا من المتميزين وتفوزوا بال challenge national Mega Camp لسنة 2024. أرفيا، صحة لينا.